السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكل متابعي القناة. حلقة جديدة عن أخبار الرياضة المصرية والعالمية، وتعالوا مع بعض نبدأها بأخبار النادي الأهلي. بعد تقديم طلب رسمي من الرجاء المغربي للمشاركة في كأس العالم للأندية بدلا من النادي الأهلي، خبير لوائح محاولات الرجاء المغربي للمشاركة في بطولة كأس العالم للأندية ستنتهي بالفشل. لوائح البطولة واضحة جدا وصريحة: لا يمكن مشاركة ناديين من نفس الاتحاد المحلي في كأس العالم للأندية، وإذا كان الفائز بالبطولة القارية تابع للاتحاد المنظم فسيتم استبعاد الفائز بالدوري المحلي التابع للاتحاد المنظم، ويتم استبداله بثاني أفضل نادي في البطولة الخاصة بالاتحاد القاري، وبالتالي لا يحق للرجاء أو نهضة بركان المشاركة في البطولة. ردًا على شكوى الرجاء المغربي لفيفا للمشاركة في كأس العالم للأندية، مصدر من النادي الأهلي: الأمر منتهي تمامًا، فيفا اعتمد اللائحة القديمة وتم تأكيد مشاركة الأهلي في البطولة بنسبة 100%، ولا علاقة لنا بشكوى الرجاء المغربي. بالاتفاق بين مارسيل كولر المدير الفني وسيد عبد الحفيظ مدير الكرة بالنادي الأهلي بتغريم جميع اللاعبين في الأهلي بسبب الاستهتار خلال مواجهة فيوتشر الأخيرة. طبيب الأهلي يؤكد على جاهزية أليو ديانج لمباراة فاركو القادمة بعد تعافيه من الإرهاق العضلي. كهربا يؤكد للمقربين منه باقتراب العودة للمشاركة مع الأهلي خلال الفترة القادمة. عودة أحمد عبد القادر وبرونو سافيو للتشكيل الأساسي أمام فاركو. وكيل محمد مجدي قفشة يحاول إقناع إدارة الباطن السعودي برفع المقابل المادي لاستعارة اللاعب من النادي الأهلي بنية البيع بسبب رغبة اللاعب في الرحيل عن الأهلي. إبراهيم فايق: حدث اتصال بين الكابتن محمود الخطيب رئيس النادي الأهلي وسيد عبد الحفيظ مدير الكرة بشأن قفشة بعد غضب مارسيل كولر من اللاعب، والخطيب كان حريصا على ضرورة معاقبة قفشة لإرساء مبدأ الثواب والعقاب داخل صفوف الفريق، والغرض من إعلان العقوبة حماية اللاعب نفسه لعدم تسليمه للإعلام والجمهور. صحيفة سبورت السعودية: بيتسو موسيماني المدير الفني لأهلي جدة يرغب في الحصول على خدمات مواطنه بيرسي تاو من صفوف الأهلي المصري خلال فترة الانتقالات الشتوية المقبلة، ولكن إدارة الأهلي المصري أشارت إلى أن تاو غير قابل للمس بسبب اقتناع المدرب السويسري مارسيل كولر بخدمات اللاعب والحفاظ عليه إلى نهاية الموسم. خزينة النادي الأهلي تنتعش ب9 مليون جنيه بعد نهاية مشوار المغرب في مونديال قطر. عزيز البدراوي رئيس نادي الرجاء المغربي: نتمسك بأحقية فريقنا في المشاركة في كأس العالم للأندية التي ستقام بالمغرب بصفتنا فريق البلد المنظم للدورة، وأحقية ترشحنا تأتي قبل أي فريق أفريقي آخر حتى وإن كان وصيف بطل النسخة الأخيرة. اتصلنا باتحاد الكرة المغربي من أجل التنسيق وخاطبنا فيفا. الوداد هو حامل لقب الدوري ودوري أبطال أفريقيا، لذلك سيكون ممثل الاتحاد الأفريقي، ولذلك يجب أن يتواجد ممثل آخر للبلد المستضيف، ولهذا نحن نستحق أن نتواجد في البطولة لتمثيل المغرب. الوداد لا يمكنه لعب المباراة الافتتاحية لأنه ممثل أفريقيا، وسبق أن تواجد فريقان من البرازيل من قبل في البطولة. تواجد الرجاء سيكون ضمان للحضور الجماهيري في المباريات وسيساهم في نجاح البطولة، لأن العدد الذي سيتواجد لمشاهدة الأهلي أو أي فريق آخر لن يكون بنفس الكثافة مثل الرجاء المغربي، وحتى هذه اللحظة لم أرى أي وثيقة رسمية تفيد بترشح الأهلي من قبل فيفا في البطولة. وفي النهاية أهلا وسهلا بالفريق الذي سيشارك سواء كان الأهلي أو الرجاء. رسميًا الاتحاد الأفريقي يعلن ترتيب الأندية الأفضل في أفريقيا لشهر ديسمبر الحالي، وجاء النادي الأهلي على قمة الترتيب في المركز الأول، والزمالك يتواجد خارج العشرة الأوائل. صحيفة الاقتصاد السعودية: الأهلي المصري طلب الحصول على 750 ألف دولار للموافقة على رحيل محمد مجدي قفشة على سبيل الإعارة للباطن السعودي، ومطالب النادي الأهلي دفعت إدارة الباطن لصرف النظر عن ضم قفشة والتفكير في لاعب آخر خلال الفترة القادمة. قفشة كان يرحب بفكرة الانتقال للعب في الدوري السعودي، لكن المفاوضات بين الناديين لم تكلل بالنجاح بسبب مطالب الأهلي المصري. الجهاز الفني للنادي الأهلي يقرر استبعاد قفشة من قائمة مباراة الفريق المقبلة بسبب مخالفة التعليمات الفنية وتسديد ضربة الجزاء. أحمد حسام ميدو: في جيم كبير بيتلعب زي ما قلت إن الرجاء يشارك بدل الأهلي في كأس العالم للأندية،
وإن شاء الله هدافع عن حقوق الأهلي حتى آخر لحظة في حقه في المشاركة في البطولة. الأهلي هو الأحق في المشاركة، وأي حاجة هتحصل غير كده تبقى بجاحة رسمي من الفيفا. قنوات أبو ظبي الرياضية تحصل على حقوق بث كأس العالم للأندية في فبراير المقبل. عبد الظاهر السقا المدير الرياضي لنادي فيوتشر: النادي الأهلي لم يتواصل معنا لقطع إعارة كريم نيدفيد في يناير المقبل. المنتخب المغربي يحقق المركز الرابع في بطولة كأس العالم قطر 2022 كأول فريق عربي وأفريقي يحقق هذا الإنجاز منذ انطلاق البطولة عام 1930. نهائي كأس العالم بين الأرجنتين وفرنسا الساعة 5 مساء بتوقيت القاهرة على بين سبورت المفتوحة. تعليق عصام الشوالي على الصوتية الأولى ويوسف سيف على الصوتية الثانية. صحيفة ماركا الأسبانية: شركة أديداس الراعي الرسمي للمنتخب الأرجنتيني تعلن نفاذ قمصان ميسي من فروعها في جميع أنحاء العالم قبل انطلاق المباراة النهائية. فيفا يختار هدف سالم الدوسري في مرمى الأرجنتين ثالث أجمل هدف في كأس العالم قطر 2022. أحمد حسام ميدو: تلقيت عرضا لتدريب النادي الإسماعيلي، ومن الممكن أن أعود مرة أخرى للتدريب في حالة تلقي عرض مادي مناسب. تعيين إيهاب جلال مديرا فنيا لنادي فاركو بعد إقالة نونو ألميدا، والمباراة القادمة أمام النادي الأهلي ستكون الأولى للفريق تحت قيادة المدير الفني. أحمد الشيخ لاعب غزل المحلة يفوز بلاعب الجولة السابعة باكتساح. كارلوس كيروش يهاجم اتحاد الكرة ويهدد باللجوء للفيفا. للأسف الشديد حتى اليوم على الرغم من كل الوعود لم يتم دفع أي شيء لي، وهذا يدل على أن الاتحاد المصري لا يحترم الاتفاقات والالتزامات. بصراحة يجب أن أقول أن هذا النوع من التصرفات يضر بهيبتكم كأعضاء في اتحاد مثل الاتحاد المصري. أحاول أن أكون متسامحا مع المجلس، لكنكم تجبروني على الذهاب إلى الاتحاد الدولي وأقدم شكوى أن الاتحاد المصري لم يدفع لنا حقوقنا. مرتضى منصور: أحمد شوبير هو من يختار الحكام لمباريات الأهلي والزمالك، وأتحدى أي مسؤول في مصر يقول إن ده ما بيحصلش. إيهاب الفولي على قناة الزمالك: الأهلي هيلعب في كأس العالم للأندية عشان فيفا بيجامل مدرب الأهلي مارسيل كولر السويسري، ومقر الفيفا في سويسرا. وبكده تكون انتهت أخبارنا. لو لسه ما اشتركتش في القناة اشترك علشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. ادعم الفيديو بلايك، والسلام عليكم ورحمة الله.